قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. أيها الحفل الكريم، الآن سيتحدث معنا عن جهود المملكة العربية السعودية في نشر عقيدة التوحيد في الهند فضيلة الشيخ الدكتور منظور أحمد المدني، الحاصل على الدكتوراه من قسم أصول الفقه بكلية الشريعة بالجامعة الإسلامية بالمملكة العربية السعودية، وعضو هيئة التدريس بكلية اللغة العربية والدراسات الإسلامية بالجامعة المحمدية. فليتفضل الدكتور. بسم الله الرحمن الرحيم. التحيات والصلوات والطيبات لله رب العالمين، وأكمل السلام وأزكى الصلاة على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سعادة رئيس الجلسة وسعادة المحدثين وإخوة المشايخ والدعاة وطلبة العلم والطالبات، في هذا اليوم الثلاثاء الثاني من شهر صفر 1444 الموافق 30 من شهر أغسطس 2022، يسعدني ويشرفني في هذه الدورة التأهيلية للدعاة والأئمة والخطباء المنعقدة في رحاب الجامعة المحمدية بالمنصورة مالغام الهند أن أشارك فيها وأقابل الإخوة الفضلاء ببحث يتعلق بجهود المملكة العربية السعودية في نشر عقيدة التوحيد في الهند. وإني أقدم هذا البحث بين أيديكم أعرب عن سروري وفرحتي وسعادتي وامتناني بأني رأيت البلدين الصديقين عن قرب وشاهدت أحوالهما عيانا وتعلمت فيهما واستفدت ولا زلت أستفيد منهما استفادة كبيرة. وأسأل الله العظيم أن يحفظنا من البلدين وصداقتهما واستقرارهما ويقدر لهما ما في صلاح الإسلام وله المسلمين. إخوتي في الله، لأجل عقيدة التوحيد أرسل الله الرسل والأنبياء وشرع قتال الأعداء، وهي التي يجب أن يكون محل اهتمام العلماء والدعاة قولا وعملا في السراء والضراء، ومن تمسك بها وحققها سعد وفاز في الآخرة والدنيا. ومنذ أن قامت الدولة السعودية والمملكة العربية السعودية اعتنت بعقيدة التوحيد خير عناية بدعم من الأمير محمد بن سعود والشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، حيث تعاهد على نشر عقيدة التوحيد، ومرورا بالملك عبد العزيز رحمه الله مؤسس المملكة العربية السعودية وأبنائه الملوك البررة، حيث سلكوا كلهم نفس المنهج الرشيد الذي سلك فيه آباؤه وأجداده من التمسك بعقيدة التوحيد قولا وعملا وتنفيذا ونشرا، بل ازداد فيهم الاهتمام بنشر عقيدة التوحيد لتوفر الوسائل المادية والسبل المتطورة الحديثة. أيها الإخوة، جهود المملكة العربية السعودية في نشر عقيدة التوحيد في العالم كله واضحة كالشمس في رابعة النهار القاسي قبل الداعي يعترف لها بذلك، بل أعداء الإسلام من اليهود والنصارى والمشركين والعلمانيين يقرون لها بذلك، ولأجل ذلك يحاربونها ويكيدون لها كيدا بشتى الوسائل والطرق الظاهرة والباطنة. ومع كون تلك الجهود الجبارة المبذولة واضحة لا مانع بل من المستحسن عقلا وشرعا استعراض تلك الجهود التي تبذلها المملكة العربية السعودية لنشر عقيدة التوحيد في الهند لكي نشكر الله عليها، لنستزيد من النعم الإلهية ونشكر المملكة وملوكها وعلماءها وطاعتها وشعبها
ومواقفهم الطويلة ونشجعهم على بذل المزيد من الجهد تجاه إخوانهم المسلمين في العالم كله، لأن التوحيد أعظم خير على الإطلاق يحتاجه البشر كلهم، والمملكة سباقة وحريصة على بذل هذا الخير للناس جميعا، فتحتاج منا الشكر والتقدير والنصر والتأييد. قال تعالى: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من لم يشكر الناس لم يشكر الله. أيها الإخوة، جهود المملكة العربية السعودية في نشر عقيدة التوحيد في الهند لا تحيط بها ورقات ولا تكفيها صفحات، لكن ما لا يدرك جله لا يدرك كله. ولكي تبرز تلك الجهود وتظهر ويسهل استيعابها ويتيسر قسمتها إلى قسمين. القسم الأول جهود المملكة العربية السعودية لنشر عقيدة التوحيد في الهند من أرض المملكة العربية السعودية. القسم الثاني جهود المملكة العربية السعودية لنشر عقيدة التوحيد في الهند من أرض الهند. أما جهود المملكة لنشر عقيدة التوحيد في الهند من داخل المملكة فأهمها يتمثل فيما يأتي. أولاً، وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد. تقوم وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بأعمال جليلة تتعلق بتعزيز الإسلام والمسلمين، وتقوم بإدارة المؤتمرات والعلاقات الخارجية، وتبعث الدعاة والمدرسين إلى الهند وتقوم بكفالتهم. كما أن الوزارة تقوم بالدعوة والإرشاد في موسم الحج بين الحجاج، وتوزع عليهم كتب المناسك والعقيدة والسير وغيرها في اللغات المختلفة منها اللغات الهندية، وتعين لتوجيههم وإرشادهم ورد على استفساراتهم مشايخ مؤهلين وأساتذة أكفاء ومفتين قادرين، وللرد على أسئلة الحجاج الناطقين بالغير العربية وتوعيتهم تجربة مترجمين باللغات الحية العالمية المشهورة منها الأردية والهندية والبنغالية والملكارية وغيرها، فهم يقومون بالترجمة إلى حجاج الهنود وغيرهم. والباحث عمل مع وزارة التوعية الإسلامية في الحج وقام بأعمال الترجمة في بعض السنوات حين كان طالبا في الجامعة الإسلامية بالمدينة النبوية. ثانيا، الرئاسة العامة لهيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. المملكة العربية السعودية تقوم بجهود مشكورة في نشر عقيدة التوحيد في الهند عن طريق الرئاسة العامة لهيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وتتمثل جهودهم في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وتقييده وضبط المخالفات الشرعية الواقعة بين المواطنين والمقيمين من الهنود وغيرهم، وتوعية الوزراء السجون ومراكز الشرطة من أهل الهند وغيرهم، ومحاولة إصلاح من تردى منهم في المنكرات. وقد تعاون الباحث وجمع من زملاء من طلاب الهند وغيرهم مع الرئاسة العامة لهيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر في المدينة النبوية لتوعية الرجال من الهنود وغيرهم وتصحيح عقيدتهم وانحرافهم الفكري. ثالثا، المكاتب التعاونية للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات. المكاتب التعاونية للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات المنتشرة في أنحاء المملكة تقوم بواجب الدعوة بين الجاليات المسلمة وغير المسلمة من أهل الهند وغيرهم، حيث يعمل في كثير من هذه المكاتب التعاونية الدعاة من الهنود يقومون بواجب الدعوة إلى الله، ويترجمون الكتب ويؤلفون المطويات وينشرونها بين إخوانهم من الهنود، وبفضل من الله ثم بجهد الدعاء أسلم عدد كبير من الهندوس واهتدى عدد لا يحصى من المسلمين الذين ظلوا على عقيدتهم. رابعا، الجامعات السعودية والمؤسسات التعليمية. المملكة العربية السعودية تبذل جهودا جبارة في نشر عقيدة التوحيد في الهند عن طريق الجامعات السعودية والمؤسسات التعليمية، حيث إن كثيرا من الجامعات السعودية لا سيما الجامعة الإسلامية تحتضن عددا كبيرا من طلاب الهنود وتربيهم وترعاهم وتعلمهم على العقيدة والدين وتمنحهم التسهيلات اللازمة وتصرف لهم المكافآت الشهرية وتفتح للمتفوقين منهم المجال لمواصلة الدراسات في الدراسات العليا، الأمر الذي أثر كثيرا في نشر عقيدة التوحيد في الهند. خامسا، مجمع الملك فهد لتباعد المصحف الشريف. تقوم المملكة العربية السعودية بنشر عقيدة التوحيد في الهند عن طريق مجمع الملك فهد لتباعد المصحف الشريف، حيث إن المجمع يقوم بتباعد المصحف وترجمة معانيه باللغات الهندية المختلفة كالأردية والهندية والملكارية وغيرها، ويوزعها بالمجان على الحجاج والزائرين، ويزود الجمعيات الخيرية والدعوية
بمنشوراته للتوزيع على عامة الناس. سادسا إهداء الكتب والمطبوعات. تقوم جهات متعددة بالمملكة العربية السعودية كالجهات السابقة بالذكر والرئاسة العامة للبحوث العلمية والإفتاء وغيرها بإهداء الكتب والمطبوعات وتوزيعها على المؤسسات والجامعات والدعاة والأفراد والحجاج والزوار. ولا شك أن الكتب لها أهمية بالغة في نشر العقيدة الصحيحة. سابعا عقد مؤتمرات عالمية. تسعى المملكة العربية السعودية في نشر عقيدة التوحيد في الدول كلها منها دولة الهند. أيضا عن طريق عقد مؤتمرات عالمية توجه الدعوة للمشاركة فيها إلى العلماء والدعاة من جميع بلدان العالم ليدرسوا قضايا الدعوة الإسلامية ويخرجوا بنتائج وتوصيات تثمر الدعوة الإسلامية في العالم كله. وعلى سبيل المثال وجد في الجامعة الإسلامية المؤتمر العالمي الأول والثاني لتوجيه الدعوة بإعداد الدعاة. القسم الثاني جهود المملكة العربية السعودية في نشر عقيدة التوحيد في الهند من أرض الهند. وأما جهود المملكة لنشر عقيدة التوحيد في الهند من داخل الهند فأهمها يتمثل فيما يأتي. ثانيا زيارة مشايخ والدعاة وأئمة الحرمين للهند. الصلات بين مشايخ ودعاة المملكة وثيقة وقديمة جدا والتاريخ الإسلامي حافل بهذا، فقد زار الهند وأهلها كثير من المشايخ والدعاة والوجهاء وفاعل الخير الذين ألقوا كلماتهم ومحاضراتهم في الدين والعقيدة وقاموا بواجب الدعوة إلى الله بالقول والمال والنصرة والتأييد الذي كان له أثر بالغ في نشر الثقافة الإسلامية والعقيدة الصحيحة بين الجنود. ولا شك أن الزيارات المتواصلة والمتكررة تعطي ثمارها وتبين حقيقة الدين الإسلامي والعقيدة الصحيحة لمن تزار وتوصل من الناس. ومن المشايخ والدعاة الذين زاروا الهند وأهلها على سبيل المثال إلى الحصر فضيلة الشيخ محمد بن عبد الله الصبيري رحمه الله، وفضيلة الدكتور سعد بن راشد الصدري، وفضيلة الشيخ الدكتور عبد الرحمن بن عبد العزيز السديس وغيرهم. ثالثا عقد الدورات والملتقيات في الهند. أقامت المملكة العربية السعودية دورات كثيرة داخل الهند وذلك من خلال الجامعة الإسلامية بالمدينة النبوية وغيرها. وفي الدورة يعنى بتدريس مقررات تتضمن مادة التفسير والفقه والعقيدة والتربية واللغة وغيرها. وقام بتدريسها أساتذة الجامعة الإسلامية وشارك فيها كثير من طلاب الهند والنيبال من مختلف المدارس والجامعات السلفية وغير السلفية واستفادوا منها. وقد شارك البعض مع زملائه الهنود والنيبال في تلك الدورة التي أقيمت بالجامعة المحمدية عام 1417 للهجرة. خامسا خريج الجامعات السعودية لا سيما الجامعة الإسلامية. تعلم وتفقه وتخرج في الجامعات السعودية وبالأخص في الجامعة الإسلامية عدد كبير من أبناء المسلمين بالهند، ثم عادوا إلى وطنهم ونشروا العلم والدين وعقيدة التوحيد، وذلك بإخراج الخطب والمحاضرات والقيام بالتدريس والتعليم وكتابة البحوث والمقالات وإجداد الجرائد والمجلات وإنشاء المدارس والجامعات وبناء المستوصف والمستشفيات وإغاثة الملهوف وذوي الكربات ودعوة غير المسلمين إلى عبادة رب الأرض والسماوات وغير ذلك من الأعمال الجليلات النافعات. سادسا بناء المدارس والمساجد والمراكز الإسلامية والإغاثية. تقوم المملكة العربية السعودية والشعب السعودي ببناء المساجد وإنشاء المدارس والمعاهد والمراكز الإسلامية والإغاثية بالهند وتقدم الدعم المادي والمعنوي إليها وتساعد في النهوض بها وتطويرها، وهذه أمور تساعد في انتشار الإسلام ونشر عقيدة التوحيد. أيها الإخوة في الله، هذه هي أهم الجهود التي اطلعت عليها ووقفت عليها وتيسرت بقوى في هذه العجالة، فإن وفقت في عرضها وبيانها فهو توفيق من الله وحده، وإن أخطأت في ذلك وقصرت فهو مني ومن الشيطان، ولا حول لي ولا قوة إلا بالله سبحانه. أسأل الله أن يزيد المملكة رفعة وسلامة من كل سوء ومكروه ويبارك في جهودها وخيراتها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.